وايد منا ومنكم متأكدة يتوهق انه يبي ينقي السوفا او القنفة حق بيته، فيروح يلجأ الى التنفيذ او الكاستم ميد، فيروح لمنجد ويطلب منه يسوي له سوفا عجبته من مجلة او من كتالوج او حتى من الانترنت. شيء وايد سهل وممكن اي احد يسويه، لكن المشكلة اذا طحنا بمنجد غير متمكن فيعتمد عليكم انتم بالمقاسات، وهني الغلط لانه كثير منه مو عارف بالضبط شنو المقاسات الصحيحة. فشوفوا معاي شنو الارقام اللي لازم دائما نحطها بالاعتبار لما نيجي بننفذ سوفا، لانها كلها تعتمد على مقاسات الانسان الطبيعي. اذا ما مشينا على هذه المقاسات القنفة هذه ما راح تكون مريحة. اول شيء لازم نفكر ان الانسان لما يجي يقعد في عمق حق القنفة، وفي ارتفاع حق الظهر، وفي ارتفاع حق القنفة نفسها. المقاسات اللي مهم ان احنا نعرفها هي هذا لازم ما يزيد عن 45. كلمة ما يزيد، تبون تنزلونها ماكو مشكلة، ولكن القنفة راح تكون واطية وتصير وايد كاجوال ومريحة، وبعض الناس ممكن ما تكون وايد مريحة لهم لما يقومون من القنفة. فال45 هو الرقم اللي المفروض ما يزيد عليه. ننتبه ان القنفات دائما يكون فيها السفنج، مرات يكون سفنج مرات يكون ديباج، فما نغلط انه وهي منفوشة مقاسها 45، لا، لازم ما اقعد تنخفس او تنزل وتوصل ل 45. فممكن وهي منفوشة ومرتبة يكون مع اعلى من 50 52 53، لكن لما اقعد تنزل للمستوى المطلوب. بعدين عندنا العمق الداخلي. لما نيجي نسأل عن عمق السوفا في رقمين لازم ننتبه عليهم. عمق السوفا كله يعني من أوله لآخر الظهر، وعمق الداخلي يعني من أوله لوين ظهرنا يوصل. هذا هو الرقم المهم، مفروض ما يعدي 50 سنتي. أكثر من كذي راح يكون الشخص متربع على القنفة أو منسدح، وهذا شيء ما نبي يكون مرتاح. لكن احنا نقدر دائما نعالج هالشيء بوجود مخاد، لكن هالمخاد لازم تكون شوية ثقيلة وسميكة وكثيفة عشان ما تنخفس، ما تكون بس ريش. شيء ثاني، المقاس العام ما يهمني، لأنه ممكن ظهر القنفة يكون عريض، ممكن ظهر القنفة يكون في مثل رف حواليه أو من وراه يصير في كونسول. هذا الرقم ما يهم وايد بمقاسات الراحة، هذا يهم كشكل سوفا عام، كمنظر وستايل السوفا. احنا ننتبه على اللي داخل. ممكن تسوون أكثر من 50 إذا كانت غرفة جلوس وأنت أصلاً أو أنت ودك تتربع على القنفة، لكن إذا كانت قنفة رسمية 50 سنتي 48 47 هي أرقام مريحة إن الواحد يقعد ويقوم، فلازم شيء يسند الظهر. شيء ثاني لازم ننتبه عليه لما بنتكلم عن مقاس القنفة، سواء كنت بتشترين قنفة أو كنت راح تشتري قنفة أو كنت راح تنفذ قنفة. لما نسأل عن طول القنفة، كلنا ندري أن القنفة إذا جينا بنرسمها، نفترض هذا سكتش سريع، نيجي نقول لهم شنو عمق عرض وطول القنفة، يجون يقولوا لكم طولها من أول الإيد هذه لآخر الإيد هذه. هذا الرقم يهم عشان نعرف إذا القنفة راح تكفي بالغرفة هذه ولا لا. بس إذا أنا بستخدم القنفة هذه إني والله شخص ممكن ينسدح عليها يطالع تلفزيون شيء مريح، لازم نسأل عن المقاس الداخلي، لأن القنفة مقاسها 240 والإيد هذه 40 والإيد هذه 40، ايش بقى حق داخل القنفة؟ مقاس ما يكفينا الواحد يكون مرتاح. فإحنا نسأل عن عرض القنفة الخارجي والعرض الصافي داخل القنفة، وايد يهم، لأن تأثير الإيد راح ياخذ حيز كبير من القنفة. فاللي ممكن تعتقدون القنفة تشيل 3 أشخاص لأن مقاسها 240 أو 280، احتمال تشيل شخصين لأن الإيد عريضة وايد. فهذه الأرقام انتبهوا عليها لما تجون تشترون أو لما تجون تنجدون. وآخر نصيحة أقدم لكم إياها، إذا رحتوا حق منجد حاولوا أنكم تتفقون معاه من البداية قبل ما ينفذ القنفة بالكامل، يسوي لكم سكشن. مو لازم يكون منجد بقماشكم، يكون منجد بقماش عادي بطانة، ناخذ قسم من القنفة نقول مقاسه 60 سنتي، يسوي لكم إياها تقعدون عليها. ليش نبيكم تقعدون عليها؟ لأن أبيكم تشوفون هل هي مريحة
حق ريلكم وانتوا قاعدين كارتفاع؟ هل هي مريحة حق ظهركم وانتوا قاعدين كعمق؟ هل السفنج اللي اختاروه مناسب؟ هل قوتها مناسبة؟ هل محتاجة تتخفف؟ شو ممكن نخفف؟ باستخدام السفنج مع خلط طبقة من الديباج. وإذا تبون تخلونها أريح أكثر ولكن راح يرفع سعرها كثير، إنكم تحطون ريش. الريش إذا استخدمتوه له عيب واحد، إن الريش ممكن يطلع من القماش ويضايق، فتأكدوا تطلبون من منجد إنه يبطل لكم القماش كله، وبكذي يحميكم بإن الريش ما يطلع وما يضايقكم.